السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله متابعينا صفحة مطبخ الجزائري، مطبخ أم عبد الجليل. إن شاء الله تكونوا بخير وصحة وعافية. جيتكم اليوم بوصفة الكخاف بذوق الشوكولا أو الكاكاو، يعني يجوا بزاف بنان وبزاف خفاف. نروح مباشرة المقادير وكيفية التحضير. في وعاء تاعي كنت حضرت نصف لتر تاع الحليب، زوج حبات بيض، 4 ملاعق تاع زيت، زوج ملاعق أو 3 ملاعق كبار تاع السكر العادي، رشة تاع الملح ولا فاني، تحبوا تستعملوا سائلة معذرة أو الغبرة. نخلط المقادير جيدا، بعدها نضيف 4 ملاعق كبار تاع كاكاو والفارينة يعني شكارة تاع خميرة تاع الحلويات، ونخلط حتى نحصل على هذا يعني الخليط ما يكونش ثقيل وما يكونش جاري، يعني يكون ثقيل شوية برك. بعد ما نجيب مقلة الكخاب تاعي نسخنها جيدا وندهنها يعني بالزبدة، نبدا نطيب في الكخاب تاعي، نحطها يعني على الوجه تاعها. بعد ما تنشف ويتنحى للأطراف وتحمر من تحت، نزيدو نقلبوها على الوجه الثاني تطيب شوية فقط. بعدها نبداو في التزيين تاعها، نطول ورقة على 2 تاع الكخاب، نجيبو شوكولاتة الطلي تاعنا نوزعوها على كامل هذاك النصف الورقة. تحبوا ديروا البنان او الفراز نتوما واش حبيتوا، انا درت يعني الموز او البنان، ودرت كذلك شوية تاع الكاطو اللي كنت يعني فرمته باليد فقط. والتزيين يبقى اختياري، انا استعملت كما قلت لكم يعني شوكولا والموز. ومن بعد نطويها على 3 باش نتحصلوا على هذا المثلث. التزيين انا استعملت شوكولا تارتيني درت بها خطوط، وزينت كذلك بالكاوكا يعني بالكاطو معذره اللي كان مفروم. والتزيين يبقى اختياري كيما حبيتوا نتوما. صدقوني راح تجي بزاف رائعه بزاف خفيفه، جربوها والسلام عليكم.